قصيدة جديدة طبعا. زين. هي إهداء لبرنامجك. الله يحفظك. طول عمرك. تقول: عزيزي الله، أعتقد أن هنالك حورية قد هربت من الجنة، فلقد وجدتها في جامعتي، لاقيتها وقمر عرب وجنتها، وبخدودها مثل التمر شامتها، محتارة كانت تاكل بشفتها وعيونها تاكل بيها صارت صلفة، لا والبياض اللي بيها حيل حنين، حتى الشرايين اللي بديها تبين، ملمسها مثل الماي كلش لين، مرات احسها تموع قد ما ترفع، لما نتغزل بيها من حقها تفز، صوت الخشن يم الترافه ينشز مثل المراهق، هيك ظليت اغمز وتحارشت بخدودها بلا عرفه، دارت وجهها وقامت تباوع لي، قالت لي وهلك، وانا سبيتها حسيت عند جناح. دارت وجهها وقامت تباوع لي، قالت لي وهلك، وانا سبيت اهلي حسيت عند جناح من ضحكت لي، وبس ضحكت انا تخيلت بالزفه، وتخيلت نطلع سوا يومية ومن نسهر وتقعد على رجلي، ويا ابوي اذا بردت بحضن شوية الا انقلب بركان خاطر تدفى، يا رب سويني ولو معضتها، سوينا طالب بالقسم ساعتها، خالقها كانها تقول مصنع شكليت من السما وحلقوم طارس ختها. سلامتك. الله.